अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज हम इंशाअल्लाह सूरतुन नाज़िआत की मश्क करेंगे। आपने ध्यान तवज्जो के साथ उंगली रख कर सुनना है, फिर उसके बाद पढ़ना है। चलें, शाबाश। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वन्नाज़िआति ग़र्क़ा। वन्नाशिताति नश्ता। वस्साबिहाति सबहा। फस्साबिक़ाति सबक़ा। फल्मुदब्बिराति अम्रा। यौम तर्जुफ़ु अर्राजिफ़ह। तत्बअुहा अर्रादिफ़ह। क़ुलूबुन यौमइज़िन वाजिफ़ह। अबसारुहा ख़ाशिअह। यक़ूलून अइन्ना लमरदूदून फ़िल हाफ़िरह। अइज़ा कुन्ना इज़ामन नख़िरह। क़ालू तिल्क इज़न कर्रतुन ख़ासिरह। फ़इन्नमा हिय ज़जरतुन वाहिदह। फ़इज़ा हुम बिस्साहिरह। हल अताक हदीसु मूसा। इज़ नादाहु रब्बुहु बिलवादिल मुक़द्दस तवा।
اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى
يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى পরে ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها
नीचे देखो, उंगली रख के सुनो, मैं पढ़ रहा हूँ, शाबाश, उंगली रखो और सुनो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वन्नाज़िआति ग़र्क़न वन्नाशिताति नश्ता वस्साबिहाति सबहा फस्साबिक़ाति सबक़ा فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر
تنذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.